السلام عليكم الدراري، فيديو جديد. واخا غبرت عليكم، بغيت نقول لكم بانني راه بدلت pneu. pneu اللي كان هنا الدراري راه 13، درتو 14، واللور راه 48، راه باقي 48 حاليا. المهم، باش نقول لكم قبل ما ندخلوا في هذا الموضوع هذا، بغيت نهضر لكم على la consommation الدراري. المشي اللي مشينا لإفران دابا، نقول لكم شحال consomma في تقريبا 300 كيلومتر. باش المهم، حيت كاينين شي دراري تيقول لك تياكل ما تياكل، راه كسيريتي راه اي حاجة غادا تاكل. وكاين اللي تيقارن هذا الموتور consommation ديالو مع واحد الموتور واحد اخر كبير. المهم، اي موتور كبير، باش تعرفوا الدراري، هذاك الموتور كبير كما كان 2 سيلندر، 3 سيلندر، راه تكسل ليه راه غادي يشرب لك l'essence، ماشي غادي ياكل. هذا راه مكسل ليه، يلاه تياكل 4 فاصلة شي لعيبه. ما علينا، الفيديو اللي غادي تشوفوا راه ضربنا من كازا لإفران وما كلاش لينا بزاف، راه 4 الماطر كنا. دابا نلوح لكم الفيديو بالضبط وال trip راه تقريبا كاملين ثلاثة الدراري كانوا دايرين trip عبرو، وتقريبا راه كان داكشي قريب لبعضياتهم. وما علينا، وبالنسبة ل top speed الدراري، انا نقول لكم خفا زربان تنلوح لكم الفيديو. top speed الدراري راه كانت، المهم كنت deux places، راه درت فيديو وما نحتاج، ما جاتش مزيانه. كنت deux places، باليزات كاملين وعامرين، وكان شوية الريح. المهم، كضرب ما بين 115 حتى 125، كتحس موتور غادي معصور، حيت المهم pneu plateau خصهم يتبدلوا كما قلنا لكم. وبعد ما دابا بدلنا ال pneu بوحدو فقط، كان 13 درنا 14. دابا نلوح لكم فيديو، ها هو. المهم الدراري، درنا هاد الماركة هادي GT Sprockets، راه واحد الماركة اللي معروفة و pneu d'origine. المهم الدراري، صحاب الماطر اللي كيعرفوا هادشي راه غيعرفوا اين ماركه. 60، troisième 80، quatrième 100، cinquième لحت بها 115، حيت ما كانش عندي الطريق. 115 بديت تقدر حتى 120. المهم كتبقى sixième بحال شيطه، هي اللي كتسرح بها موتور كتنفس. وبالنسبة لقبل ما كانش بحال هكا، كانت cinquième كتلوح 100 تقريبا و100 وشويه، وكتصافي كتوصل لل fin ديالها في ال RPM. Donc دابا تزاد هاد l'avantage، ولا موتور يعني تقدر تمشي 120 منفس. 120 راه ولا كيمشي 7000 tours par minute وزيد شويه، قل من 8000، قول 7500 tours par minute. بلاتي نقول لكم ال Focus. المهم 7500 tours par minute. بطبيعة الحال الموتور كيمشي منفس، كتنقص ال vibration، top speed غادا تجهد. والدراري اللي باغيين الطريق راه اللي كيفهموا في هادشي راه غادي يبدلوا بلاطو، اللي باغي الطريق، اللي باغي يخلي ال départ. بالنسبة لل départ الدراري اللي مخلوعين بانه ينقص، راه ما غاديش تحسوا بشي فرق كبير، واحد شوية ديال شوية نغير ديال ال départ اللي نقصات، هذا ما كان، زعما راه ما كاينش شي حاجة اخرى. هذا ما كان الدراري، انا كنحاول نتفكر اي حاجة باش نقولها لكم. وبالنسبة لواحد الفرق واحد اخر، المهم انا في ال rodage ولا بلا rodage، كنت في sixième ما كنفوتش 6000 tours، 6000 tours par minute. في 6000 tours كان كيمشي ما بين 80 حتى 82. المهم حيت راكم عارفين ال compteur وداكشي، 80، 82، عاد كتفوت 83، 84، كيبدا يفوت، كيولي 6500. ندير لكم ال Focus، كيولي 6500. دابا في نفس les tours par minute، في sixième ما بقاش كيلوح هذيك 82، 83، ولا كيلوح حتى 88. انا حاولت نوقفها في 6000، غير كتفوت كتوصل 89، 90، كيبدا يفوت كيولي 6500. المهم كيبان لكم موتور غادي منفاس، يعني هادشي 80 منفس ديال بصح. عا باش زدتو بلاطو باش تنفسوه، ديك الساعة راه يقدر كاع يهبط، يولي كيمشي ب 5000. الا كنتو غادي ب sixième يولي مشى ب 5000 tours par minute، الا كنتو غادي ب 80 ولا 90. المهم الدراري، ديروا abonner وتسناو الجديد ان شاء الله. الفيديوهات راه كاينين، خصنا الوقت باش نلوحهم وندير واحد edit لشي لعيبات. حاجة اخرى، بالنسبة لل consommation حتى هي كنظن بانها. غادا تبدل، غادا تنقص بطبيعة الحال، حيت الموتور ما غاديش يبقى غادي مزير. وبطبيعة الحال انا ماشي شي واحد اللي كيمشي بشوية وكذا، انا كيعجبوني دوك ال départ ات وسط المدينه، وسط الطوموبيلات. المهم الدراري، موتور تبارك الله راه nerveux ديال بصح. وبغيت نزيد لكم واحد جوج معلومات الدراري، هادو مهمين ديال بصح. الاولى اللي كنعطيه موطور الدراري سيد تيقول لي واعر، كيطير تبارك الله، فيه الجهد، فهمتي؟ المهم كل واحد تيقول لك نقص ليه الجهد، بدل ليه plateau، بدل ليه pneu، كل واحد اشنو تيقول لك، تعطيك الراي ديالو. plan الثاني الدراري اللي كيشكوا في هاد الماركه، بعدا باش نقول لكم شموله يعقوب، فاش مشينا لالي في الفرار عبرت لكم ال consommation دابا اللي في الفيديو. كما قلت لكم كنا جايين deux places، ثلاث الفاليزات، حنا اربعة الدراري سيماتيات كنا جايين. الدراري باش نقول لكم accélérateur، راه هضرت هادشي على واحد الفيديو اخرى، ما لحقتهاش، ما عجبتنيش. غادي مورك، ما حبسش، كيحبسوني غير ال péage و station لا بغيت ندير l'essence، هذا ما كان. جاي مورك، يعني كون كان شي موتور لي la ferraille ولا شي حاجة اللي كتضرب فيه ولا كذا، راه كان غيتكولا ليا لا انا لا الدراري، راه جينا كاملين تقريبا عافطين. هذا ما كان الدراري، كنقول لكم عافطين، راه ماشي عافطين sixième ومدورين، فهمتي؟ كاملين مكسلين الموتور الدراري، باش تعرفوا عصرناه عصرناه، بغينا نوصلوا دغيا، عيينا، بقينا كندوروا بماطرنا، بغينا نرجعوا بحالاتنا في اقرب وقت من l'autoroute. بطبيعة الحال سرعة قانونيه. المهم الدراري تهلاو، انا كنحاول نقول لكم داكشي اللي عارف، داكشي اللي كاين، le maximum نوصل لكم هاد المعلومه. هادشي اللي كاين الدراري، اللهم يسر الجميع.